يقول الخبراء يجب أن تجري إصلاحات قطاع الطاقة على أساس تنويع مصادر واردات الطاقة وتحرير أسواقها وتنظيمها بشكل فعال لصالح المستهلكين. أقرت الحكومة في أغسطس عام 2017 استراتيجية الطاقة في أوكرانيا حتى العام 2035، ولقد وضعت هذه الوثيقة لكي يتم إصلاح قطاع الطاقة بشكل فعال. جل اهتمام إصلاح قطاع الطاقة هو المستهلك الأوكراني، والهدف تطوير أسواق الطاقة الموجودة وخلق الحوافز لتوفير شروط رفع مستوى القدرة على المنافسة وأمن وفاعلية قطاع الطاقة الأوكراني، ويمكن تحقيق هذه الأهداف فقط عن طريق توحيد الجهود. البرامج الاستراتيجية لتنمية قطاع الطاقة موجودة في أي دولة، وهي مخطط للعمل على المدى البعيد، إذ يجب على الدولة أن تعي في أي الاتجاهات ذاهبة في مجال الطاقة. بالطبع يوجد مثل هذه الاستراتيجيات في الاتحاد الأوروبي. يوجد لدينا استراتيجية حتى العام 2020 و2030، وتوجد استراتيجية أطرية حتى العام 2050، وهي دائما متكاملة، تحتوي على منحى طاقي ومنحى بيئي. تحدثوا خلال الحوار الدولي الذي جرى من وقت قريب في كييف عن إصلاح سوق الغاز الطبيعي والطاقة الكهربائية وجذب الاستثمارات الأجنبية ومزامنة منظومة الطاقة الأوكرانية مع منظومة الطاقة الأوروبية. ويرى الخبراء أنها القواعد الأساسية الأهم التي ستشكل القوى الدافعة لإصلاحات قطاع الطاقة الأوكراني. لأن الإصلاحات تخلق الاهتمام التي ستتيح لأوكرانيا إجراء الإصلاحات بنجاح في منظومة الطاقة الكهربائية ومنظومة الطاقة النفطية والغازية، وفي نفس الوقت تحقيق الفوز في المنافسة على المستثمرين. يقول الخبراء أن مهمة أوكرانيا الاستراتيجية اليوم هي الفوز في سوق الطاقة العالمي والأوروبي المتكامل بالمنافسة من أجل كسب المستثمرين الذين يبحثون عن شروط جذابة لاستثماراتهم، وهذا ممكن فقط في حال تم إصلاح القطاع. لذا الإصلاحات هي محرك الاستثمارات. نعني تحت مفهوم الاستثمارات ليس جذب رؤوس الأموال فقط، بل والتقنيات والمعارف والمعدات الجديدة، ويجب أن تعمل المنظومة التقنية المنشأة على الإحداثيات الأساسية وفقا للقواعد الحديثة والمعايير الحديثة، ويمكن التوصل إلى هذا فقط من خلال عملية التكامل الأوروبي. لذا فإن عمليات التكامل الأوروبي مهمة جدا. إذا نفذنا الإصلاحات سنضع الأسس ونجذب الاستثمارات الفكرية والمالية، أي سنبني الجدران ونركب النوافذ والأبواب، ولكن من دون سقف وسطح لن نحصل على بيت. هذا ما يقوله ماكسيم بيلافسكي مستشار وزير الطاقة. فالسقف والسطح هي تحديدا توجهات العمل الحديثة في سوق موردي الطاقة الكهربائية والنفط والغاز الذين يجب أن يعملوا وفقا للمعايير الأوروبية. لذا التكامل الأوروبي هو أداة لتحقيق وتنفيذ تلك الإصلاحات التي بفضلها ستعمل هذه الآلة. وبالتالي علينا الانتقال من العمل التصميمي التقني لمنظومة الطاقة الموحدة على الطراز السوفيتي إلى منظومة العمل وفقا للطراز الأوروبي. هذا ما تنظمه قواعد اتحاد مشغلي الشبكات الكهربائية الأوروبية التي تسعى أوكرانيا للانضمام إليه خلال السنوات العشرين الأخيرة. العملية ليست بالسهلة ولكنها ضرورية وواقعية تماما. تحدثنا مثلا عن المنظمين، وهذه بالطبع مسألة أساس بالنسبة لنا، فإذا لم يكن المنظم ذو كفاءة لن يكون موضوعيا. حينها لن يتمتع سوق الطاقة بالثقة، ولن يكون هناك استثمارات أيضا، ولن يدخل مثل هذه السوق إلا تلك الشركات التي ترغب في الربح السريع والخروج فورا، وهذا ما لا نحتاجه مطلقا. ستتيح مزامنة منظومة الكهرباء الأوكرانية العمل وفقا للقواعد الدولية الموحدة وزيادة صادرات الطاقة الكهربائية للدول الأوروبية. لذا يجب على الدولة إتمام هذا التكامل. وإذا تحدثنا عن منظومة نقل الغاز وسوق الغاز فلقد نفذت الخطوات الفعلية الأولى في هذا الاتجاه. يلاحظ في قطاع الغاز أيضا تقدم في عملية التكامل، فلقد أدخلت أوكرانيا الإجراءات الأوروبية المعيارية لعمل مشغلي منظومة نقل الغاز وخزنه، ووضعت قواعد جديدة لمنظومة النقل. ومن المسر بشكل خاص الإشارة إلى أن أوكرانيا هي الدولة الأولى من خارج الاتحاد الأوروبي التي انضمت إلى النظام اليومي للعرض الشفاف لمعطيات التصدير ENTSO-G وتخزينه GA. وبالتالي فإن المجتمع المتحلي بكفاءة قطاع الطاقة والتكامل الأوروبي وضمان الاستقلال الطاقي للدولة وتحويل أسواق الطاقة وجذب الاستثمارات الأجنبية هي مهمة أوكرانيا الاستراتيجية حتى العام 2035.